ما جعفر، طقيت روحه والحسين وراح موبايل ايش اللي قلبي. اشتري لك غيرك. يا ليش؟ فجرته موزي، راح تقوم. ليش؟ لك جعفر، عندي وجه واثنينهم ضامين اسلحتهم فاتحين. موسى بالسطح عالم. الولد. والله حبيبي ماكو غير حل، يعني شلون باقي الحساب؟ يلا جيب. هذا مين؟ جعفر. نوقف. بكيت انا. Watch out! سيارة موسى، وين بشيت؟ سيارة. بشت سيارة علينا. آه. Help! اه ابوي، ويلي ويلي، والله انهم كونوا وفنشوني وبدني. موسى بظل لازم عليه الدرج، انا اكبر لك السحبة. هذا قريب بقى. انا موسى نفس التفكير. ما وقع خلاص. لا. رقم 4 انفجر. موسى الزم السطح، راح يرجع صح؟ تعال. يا اخي مو صغير انت، تحكي صدق يعني؟ والله اذا ما تريدني العب قل لي اطلع. عندك طلق لو لا؟ خويا ما عندي. ايش فيها هاي؟ والله ما عندي. ايش فيها هاي؟ والله ما، يا اخي هذا دا يوقفني صاحبكم، والله ما ادري يعني، والله مرتضى. طيحته بالغلط. مرتضى، عوف البنية. هسه الرئيس ليش قلت؟ هسه انا رجعك، عوفها. Help! استغفر. ريف ريف. لكن ليكي خلص الطلق، بعد بمن ارمي؟ اكو جوا طلق اخي، اكو جوا. كل ما اريد عصبية، افتح نيد فيش. اللاعب يوقف، كل ما اريد افتح نيد بنص المواجهة يوقفني، ما يصير هيك. مرتضى، كيف توقفها؟ مرتضى، شنو السالفة؟ خلينا نتونس. لا، كسر ريفك خشيب اوقف. هسه راح ارجعك. هذا البول. لا لا، والله ترى موسى هاي السالفة مو حلوة، هسه انت هم ذاك اليوم سويت وقفت عبود. خوياك هذا لوتي. لا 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 لا. مرتضى، اوقف اوقف. لا، أوقف. مرتضى، مرتضى، افتح ماي. تبي الشقة. عالجه. وياك. عالجه عالجه. ترى الشقة وياك، فيش رقم 4. مرتضى. شقة وياك، والله الشقة وياك. يا اخويا صغير. عادي. انت انا بروح الحسين. كيف قندري؟ انا اقول شو هاي، حاجيتها على طلق قبت عليه، ايش فيه البنية؟ يابا احمد ربك. سيارة. استاذ المايك وادردم. سيارة بشو. لا اعبر توقفني. بسرعة، اعبر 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 اعبر، لا توقف يا مرتضى. مرتضى، بداعة حاتم لا توقفها. مدمج لا. اصلا انت لازم اتحكم. هو ما وقفك بعد. الحمد لله رجع للحياة وخلصت. كيفت وعلي كيفت خطيه. تدري شنو؟ من الساعة يعني انا مطيحة اثنين ودا اشمر نيد ماكو، كل شوية وقفني. اعرف اعرف، انت لو حاكي من البداية حاكي لك اياه ويقعد يا اخي. وظل متونس عليك. صغيرون هو. انا فاتحة تصوير، يعني ما بقى شي وادبل ال squad، صارت لقطة حلوة. جايني مرتضى ما ادري شو اسمه، كل ساعة وقفني. ليش مرتضى ليش؟ خربت عليها ليش اللقطة. مرتضى؟ ليش يا ظلم إي النفس والله. ليش؟ جعفر اشوف من العب ضدك. مرة ما تجيب لقطات، اضربك هيدين وشني اظل اقمص. ما شو يقول ما اقدر اوقفك والله. اطب على الحساب هسه واسوي لك تسجيل خروج واخليك تكفر. هسه انا برجع. جعفر سيارة يمي جعفر. طلع صوتك سيد. لك سيارة يمي، لك سيارة يمي. نقول لك عصراني، لك عصراني. يقول عذراني. جعفر وقتك يا احمد، دينك بالله. سيد يسحب يحصروك. يمي يمي. يا سيد، لك طشر العرب. موسى قبالك. وين صايرين بالضبط؟ انمي. يمي يمي بالبيت. ذولا. سوى بدم ابن الكلاب. وضع كلام برضه. يلا دي، يلا دي، يلا ما دي. لا ظل نفسك. لا شباب. لقيت كبير. سيارة رقم 1. صدق. ليش كنت ما اشوف؟ قومي، ليش قومي بش راسك اشوفه. لقيت سيارة، روحوا. والله راسي ايش كبرتي اوكي كل انترست ما اشوف بس خذت الجحيم. رقم 4 3 300 103 رقم 4 تلاقين. شنو؟ تبين iPad انتي؟ اي iPad. انا اول مرة اشوف بنية قوية. iPad شنو؟ انتو. M4؟ ايش بيها علاوي؟ لا. كل شيء ماكو هذا اليهودي. M2. هلا مو يلعب M2، ايش بيه حظي؟ اول واحد يموت. يا علاوي اليهودي. ايه. سوني. ايش بيك؟ تكفى سوني. ايه يلا جيبوا متعاطفين. إيه، وحش سكيني. جعفر فوضى. knock راح finish. اطب لهم close انا. جابر كيف اللي من بعيد؟ راح اطب. بقوا اثنين بالبيت. تمام بس كفرول. سيارة. مو كانوا مكبر لهم من ورا. بس مو شك. ترى عمري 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 يا وحش يا وحشتي. وسطون scope مو. وتم.